السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا كاع غاية، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. نقول لكم اذا ما كنتوش مشتركين في القناة تاعي معليش خلوا لي اشتراك في القناة واعجاب اذا عجبكم الفيديو. كما راكم تعرفوا البنات، القناة تاعي ولا المحتوى تاعي بزاف مفيد وندير لكم غير صوالح اللي تستفادوا منهم. ان شاء الله تكون تعجبكم المحتوى تاعي. ونقول متابعي اللي دخلوا معايا جدد كاع مرحبا بكم ان شاء الله، même القدم كاع المشتركين تاعي نقول لهم ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم ونقدم لكم دائما الصوالح اللي فيهم افاده ليا وليكم. اليوم البنات بغيت نشارككم بحاجة عجبتني بزاف في هذا الصيف، راني نستخدم فيها وهبلت عليها باه نشريها، ما نكذبش عليكم هبلت عليها باه نشريها، وكي شريتها صراحة ما خابش ظني فيها كما يقولوا، اللي هي هذه la brume، يقولوا لها la brume ولا parfum de corps. هاي وين brume parfum، واه parfum de corps ولا la brume، هذه تاع Victoria's Secret. صراحة البنات باينة بلي هذه تاع Victoria's Secret، ماهيش l'original كاع، l'original باينة بلي غالية بزاف، بصح ما على باليش ماهيش تاع الجزائر، لاخاطش ماهوش كاتبين ال six، كاتبين zéro zéro هذه ولا USA USA، بحالك خادمينها في امريكان. والله ما على بالي البنات، والله ما على بالي، المنشأ اوروبا، شوفوا منشأ اوروبا. مهم البنات انا مانيش عارفه مين خادمينها، ما نقولكمش بلي هذه l'original كاع، خاطش باينة بلي l'original غالية بزاف، وانا هذه شريتها 110 وصحابتي شريتها 120. كل واحد راكم تعرفوا بلي ال cosmétique غلا بزاف، كيما هذه واحد الوقت normalement كدير 75,000. انا قال لي مول اللي شريت من عنده، قال لي بلي هذه فيكتوريا جديدة، قال لي فيها انواع، كاين تاع 75، كاين تاع 95، كاين تاع 120 mille، وكانت بي دايرها 110 mille. قال لي بلي ماشي كيف كيف، يعني ماشي الريحة تاعهم كاع شابه. قال لي كيما هذه بزاف شابه اللي فيها هذا الكادغ هذا ال doré. شوفوا البنات اللي هتجهز ولا اللي même pas normal ولا مهم كاع البنات اللي راهم يحوسوا على ريحه شابه تاع الصيف اللي تستغنيكم على الروايح اللي ضلوا تخلطوا فيهم ومن بعد يعطوا ريحه ماشي كاع شابه، ولا هذوك les extraits ولا parfum normal ولا غادي تجيكم ثقيلة، surtout هكا في الصيف في الخريف في الربيع. وكاين اللي كاع على طول العام تبغي ريحه خفيفة فيها، يعني ديري stick تاعك ولا هذيك la crème هذيك مضادة للعرق ولا وحدها، وديري هذه وحدها لاخاطش ريحتها هبال. البنات شوفوا كاع ما تشروهاش، شوفوا هاك، شوفوا اسمها، تشوفوا اسمها هاك، هذا وضع فيها، شوفوها كي تفوتوا على ال cosmétique ولا هكا ديروا capture كيما هكا، ديروا capture وروحوا شوفوها وشموا ريحتها، غادي تعرفوا على هني نهضر. ريحتها البنات بزاف شابه، جاية شوية حلوة جاي. شوفوا المهم كي تشموها في وحده غادي تهبلوا عليها. انا صراحة شميتها حتى دايرتها وما عرفتش كاع شهي، حتى قالت لي Victoria's Secret، وانا صراحة مانيش مجربتهم خاطش ما كانوش يعجبوني بزاف، نقول باللي مقلده وانا صوالح التقليد ما نكذبش عليكم ما يعجبونيش بزاف، بصح هذه والله ما على بالي ريحتها تهبل تهبل تهبل. جربوها والله ما غادي تندموا. اذا كنتي عروس ولا ديها معاك في زهاجك غادي ما تندميش عليها كاع، كل دورو فيها احلال. شوفوا 120 mille، شوفوا قداه كبيرة، 110 mille انا شريتها، شوفوا قداه كبيرة وخفيفة والكميه تاعها بزاف شابه، وريحتها انا ادمنت على ريحتها صراحة، وليت نديرها غير هي، ندير stick تاعي ونديرها غير هي، راني في شحال و même كاع اللي يشموها. شوفوا البنات الضربة الاولى كي ديروها، الضربة الاولى في يديكم ولا في هكا في القش تاعكم، الضربة الاولى غادي تجيكم ريحه، بصح تصبروا عليها واحد النص. انا فاني خطره الاولى كي رحت جربتها ديت هذا الاسم، هذا الاسم لازم يكون هو، خاطر كاين بزاف يتشابهوا. شوفوا ثاني هنا هذا الرسم، انا كي ديتها ورحت للحانوت شميت قلت لها لا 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 ماشي هذه، بالك مقلده، بالك صحابتي هنا عندها l'original بالك. بصح كي رحت للدار بعد 20 دقيقة نص ساعة كي عاودت شميت يدي لقيت نفس هذيك الريحة. تسمى ما تحكموش عليها من الرشه الاولى، ديروها صبروا شوية وشوفوا كي غادي تتبدل وكي غادي تولي فيها واحد ال parfum. jamais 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 في حياتي شميت بارفان تاع الصيف شابه كيما هكا. وراكم تعرفوني بلي انا مصداقية في القناة تاعي 100%، وخاطيني الاشهارات، ما نديرش اشهارات. ونقول لكم غير الصح. صراحة هذه راني شريتها بدراهمي بحاجة باينة، ماهيش قناتي اصلا كبيرة قد لي يرسلوا لي ولا. وقلت لكم شريتها بدراهمي والله العظيم كل دورو حلال فيها، لاخاطش هذه غادي تشد بزاف. انا هكا راني في شحال ندير فيها غادي تشد لكم بزاف، وغادي même تشد لكم كي ديروها في ال corps تاعكم. المهم البنات اذا كنتم مجربينها خبروني، اذا ما كنتوش مجربيها جربوها وردوا لي الخبر في les commentaires. واش بغيت نقول لكم البنات، قولوا لي فاني les Victoria's Secret لاكم مجربين الوان واحد اخرين ولا les goûts واحد اخرين فيها، قولوا لي نجربهم، بالك منها كنا نولي نخدم غير بها خاطش كبيرة وتساعدني. تساعدني. وشوف والله لا شكلها cute هكا، غير نقعد هكا نشوف فيها تعجبني والله لا تعجبني بزاف. شغل كي مصممينها بواحد الطريقة بزاف شابه. المهم البنات كان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكونوا استفاديتوا، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم خلوا لي اشتراك وخلوا لي اعجاب surtout j'aime البنات باش هكا نعرف وين راني رايحة. وبسلامه في الفيديو الجاي ان شاء الله. كاش مقترحات ولا خليهم لي في ال commentaire. تهلاو في رواحكم البنات، بسلامه.